يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون
إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون
إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير يا مالك الملك كن فيكون إن الله على كل شيء قدير